بسم الله الرحمن الرحيم. التوقعات الشهرية لبرج العقرب لشهر أكتوبر. بنقول له خلي بالك وجهز نفسك. زحل داخل برج العقرب وهيقعد فيه 2.5 سنين. هو خارج من الميزان بعدما أمضى 2.5 سنين. فبنقول لبرج العقرب هي عملية تسليم وتسلم. نزول المخاطر الجسدية كما التوتر العصبي، إلا أن الفلك يدعوك إلى التزام التوجهات الصحية والانتباه إلى عاداتك الغذائية والوقاية وعدم الاستهتار. وصول زحل لبرجك بيدفعك إلى البناء على المدى البعيد وإلى اعتماد الجدية في كل شيء. لازم تكون قانوني، الجدية ما بيهزرش. زحل بتاع القوانين وبتاع الضبط والربط. ف هيوصلك الى حالة من التفتح والمعرفة والخبرة. حتى لو اتعبك هذا المشوار بتبدو اكثر ثباتا وصلابة واصرارا على التحليق بجناحيك وبدون الاتكال على احد. انها فترة الانطلاق نحو حياة ومسؤوليات جديدة. يعني برضو تخلي بالك انك انت تعمل حسابك انك هتصبر، يعني تعمل حسابك انها فترة وهتعدي. زحل ده شيء مش سهل، لازم يتعمل له حساب، ولازم تبقى فاهم ان جاي لك 2.5 سنين لازم تكون منضبط فيهم. اللي هيخالف القانون هيقع تحت طائلته، حسابه هيبقى الطاء 2. مادام زحل عنده حسابه يبقى مرتين. برضو بيأثر على عقد لقاءات، كسب بعض المتعاونين، بيفتح ذهنك امام فرص اللي انت برضو تعتبر بتلتقطها كالمغناطيس. بتحسن ادارة امورك لكنك تتسرع ويخيب ظنك بسرعة اذ لم يتم التجاوب معك في اللحظة نفسها. الخوف من التشبث والعناد، خاصة اذا شاءت الظروف. اما المجال العاطفي الاول بداية عشان تبقى فاهم، يعني لحسن الحظ ان زحل عند دخوله برجك يجب عليك التفكر والتدبر. من الناحية العاطفية بيحمل لك طالع جيد لفينوس اعتبارا من تاريخ 3، والذي يدخل برج العذراء ويعد تناغم إلى بعض العلاقات ويساوي المشاكل. فمع الأسبوع الثاني تشعر بمناخ عاطفي أفضل، وقد تعرف جديدا يدخل حياتك إذا كنت من مواليد الدائرة الثانية ما يعيد الثقة إلى قلبك. لكن قد تجتاح حياتهم الشخصية وبنزاعات حادة منذ الأسبوع الأول، ثم تهدأ الأحوال وترضخ لمصيرهم. يتقبلون ما يحصل بإيجابية أكثر، إلا أن كوكب ساتورن اللي هو زحل يشمل الجميع، وقد يؤدي في بعض الأحيان إلى برودة في الحياة الشخصية وبعض المشاكل المتداخلة بين العاطفة والعمل، وإلى خوف على بعض المواقع. تماسك 2.5 سنين، هتكافح، هتجاهد، هتصبر، هتنضبط، مش هنهرج. هتبص تلاقي الأمور كلها بقت معاك زي الفل. وأهم شيء في الفلك إنك تبقى عارف الطقس اللي انت عايش فيه، المناخ اللي حواليك ايه، سواء يمين او شمال، انت تبقى مدرك للامور. والى اللقاء الشهر القادم ان شاء الله.